السلام عليكم متتبعين قناة خياطتي فن وإبداع. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. فيديو جديد كما كتشوفوا اليوم جيت للسوق ديال التواب السوبر اللي في حي رحمة مدينة سلا. بالنسبة للناس اللي كيعرفوه راه المحل، جيت لواحد المحل ديال الأخت صباح اللي مقابلة مع المحل ديال الأتواب ديال زكريا 04 اللي معروف هنايا في السوبر. جات في ديك الزنقة اللي الا جيتي في الشارع كدوري على اليسار ديال المحل ديال زكريا، جات en face معاه. وجيت عندها وعجبني المحل ديالها ما شاء الله، اثار الانتباه ديالي انه منظم ومتول ما شاء الله. كما كتشوفوا هنايا راه المحل ديال 04 ديال زكريا الاتواب، وهنايا كاينه صباح ما شاء الله عليها كلشي منظم. هنا كتبيع الفيزلين وكتبيع جميع لوازم الخياطة، كلشي متواجد عندها هنايا. عندها الدونطيلات، عندها السدوره اللي كداروا في البيجامات، في القمايص، الفراشات، زعما اي حاجة كطيح لكم على البال غتلقاوها عندها. انا غير جيت عندها كنقلب على شي صيفات وداك الشيء، وعجبني المحل ديالها، اثار الانتباه ديالي داك النظام ومتيول ما شاء الله عليها، زعما صلاة النبي عليها الله يسر ليها. وانا نقول لها نصور عندك فيديو الا بغيتي، قالت لي علاش لا، قالت لي حتى انا نيت باش زعما يجيو عندي المتتبعات ديالك. نتمنى في المتتبعات ديالي اللي شافت الفيديو ومشات عندها من مدينة سلا تخلينا تعليق commentaire زوين، تقول لها انا من طرف خياطتي فن وابداع. ومرحبا بكم بنات سلا، واللي في مدينة اخرى بعيدة اللي كيعرف شي حد في سلا يصيفط ليه، حيت هي ما كتصيفطش. سولتها قالت لي ما كنديرش انا زعما la livraison. وهنا كتبيعوا كلشي، هانتوما هذيك الابره الشرقية، الكوفيل، كلشي، الدونطيلات. قلت لكم داكشي كيحمق، نخليكم في الفيديو بلا ما نطول عليكم مع الموسيقى، وتمتعوا ليا بيناتكم الخياطات والمبتدئات، كلشي عندها، كلشي جميع الاذواق، حتى عشاق الخياطة زعما اللي كيعجبهم هادشي ديال الدونطيلات والشباكي وداكشي عندها زوين ما شاء الله. نتمنى يكون هذا الفيديو هذا نال الاعجاب ديالكم، ونكون وريت لكم كاع داكشي اللي عندها في المحل. راني حاولت نصور لكم عن قرب كاع داكشي اللي كتبيع عندها في المحل، وما شاء الله سلعه زوينة ونقيقيه. والاخت صباح حتى هي انسانه كتعامل مزيان وديما الابتسامة، ونتمنوا لها التيسير في المجال ديالها. الله يسهل عليها وعلينا وعلى جميع الناس اللي كيجريو على الخير وكيقلبوا على اللقمة الحلال، الله يسهل عليهم. وما تنساوناش بشي تعليق زوين، ونتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. ونخليكم مع هاد الصور الجميلة. شوفوا كيفاش دايرة الطونطيلات، كيحمقوا صراحة. كاع ما سخيت نخرج عند المحل، ونتمنى نتوما تزوروها ان شاء الله. وخليتكم على خير، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.